أنتم القادة الرائعين. نحن نحاول التوصل إلى تطبيع العلاقات مع الحكومة السورية الجديدة، بدءا من اجتماعي مع الرئيس أحمد الشرع واجتماع الوزير ماركو روبيو مع وزير الخارجية السوري في تركيا، بعد مناقشة الوضع مع ولي العهد محمد ومع الرئيس أردوغان في تركيا. أنا أيضا أمر برفع العقوبات عن سوريا لمنحهم هذه الفرصة الجديدة. هذه العقوبات كانت قوية وقاسية للغاية، وتواصلت مع ولي العهد محمد ومع صديقي من تركيا الذي تواصلنا معه أيضا عبر الهاتف اليوم، وشعرت أن هذا سوف يمنحهم فرصة. لن تكون الأمور سهلة، ولكن هذا يمنحهم فرصة قوية، وأنه شرف لي أن أتخذ هذه الخطوة، وبالتالي سوف نرفع كافة العقوبات عن سوريا، وأعتقد أن هذا سوف يكون بالأمر الإيجابي. ويوم أمس ألقيت هذا الخطاب وتلقينا هذه التحية من الصالة التي احتوت آلاف الأشخاص الذين حيوا جميعهم هذا القرار المتعلق برفع العقوبات عن سوريا. أيضا